ولا حاجه، اللي امها اللي بتصورها والبنت عادي وامها عادي. يا حلاوه. يعني انت بتصوريها او بتقولي حلاوه الحلاوه، هي حلاوه الحلاوه. ولا هنخلص في سنة ابونا النهارده. لا يا ماما كراطه، الفيديو لسه طويل مش هنخلص الوقت. بقالها ساعة في الحتة دي. بتمسح بالبوكسر بتاعها. يا وصلت للبوكسر كمان يا طنط كراطه. بتصرخي ليه يا بنت؟ امسحها وانت ساكته، انت قلبه نفسك كده. هتتلوحي مش انا. انت بتصرخي ليه يا بنت؟ امسحي بالبوكسر بتاعك وانت ساكته. صلحي. انت بتصرخي ليه يا بنت؟ انت بتصرخي ليه يا بنت؟ يا بنتي ارحميني وخلصي. خلي بالك يا بنت، الحسقه غلط وماما عاد. وتستاهل ايه؟ خلصي وانا هجيبهولك. خلصي وانا هجيبهولك. اه يا وليه يا ام قرنين. خلصي. يا لهوي. ستاره يا بنت، امك رفعت قرنين الاريال وخلاص هتجيبهولك. خلصي. لا مش قوي كده، ماما واقفه، عيب، ده ماما اللي بتصور. ايه الصوت اللي طلع ده يا طنط اريال؟ ايه